السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا النهاردة مع بعض نعمل مع بعض الكنافة العش الجميلة اللي انتوا شايفينها دي. بأشكال جميلة وبتفنيش جميل قوي وبطريقة مش مكلفة. بدل ما تروح تشتريها من بره بالغلا والكوى، تعالى النهاردة نتعلم نعملها مع بعض ازاي. أول حاجة عشان تعملي الكنافة دي لازم تروحي لأي حد بتاع كنافة وتقولي له أنا عاوزة كنافة بورمة، أنا عاوزة كنافة بورمة، ولازم تكون صبحة، ما ينفعش تكون كنافة بايتة. لو كنافة بايتة اعتبر انها مش هتظبط معاك، لازم تكون كنافة صبحة. اول حاجة بص كده، بتكون الكنافة بتاعتك جاية بالشكل اللي انت شايفاه ده، طويلة زي دي كده اهي. بص كده، طويلة كده. طبعا هو بيبقى حاططها لك في طبق ماشي ومغلفها مطبقها على بعضها عادي. هي بتجيلك بالشكل ده كده عادي، مفيش مشكلة، هي اصلا ما بيجراش اي حاجة. بصي اهو، اتك عليها على الاخر، مجرد ما افردها ترجع تاني زي ما كانت ماشي. تعرفي انها صبحة ازاي؟ اول حاجة هتجيبي رول منها كده وتروحي فرداه، هو بيبقى مقسوم نصين، هتروحي فرداه بص تشدي فيها كده ما بتتقطعش معاكي، ما بتتقطعش. لو اتشدت بسهوله اتقطعت اعرفي ان هي كده مش مظبوطه. يبقى لازم نجيب الكنافه بتاعتنا تكون صبحه. وثانيا ما تحطهاش في الهواء، يعني خدتي حته كده تغطي القطعه اللي فاضله بكيس او باي حاجه، لازم تكون او بفوطه، لازم تكون الكنافه متغطيه علشان تطلع معاكي مظبوطه. هناخد رول من اللي معانا دول ونغطي الباقي. والرول ده بيبقى تخين، بص كده، شايفه كده؟ ركزي معايا، الموضوع مش صعب. نبدا نمسكه كده ونقسمه نصين بالطول اهو. ده نصين اهو، بيتفك معانا اهو، اهو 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 اهو. هناخد واحد نركنه على جنب والتاني يبقى في ايدينا. الكنافه الاساور او في ناس بتقول عليها العش ليها طريقتين. في طريقه بتتعمل بالايد، نروح شادين الحته الزياده كده بايدينا. بص كده، ركزي معايا، شايفه صبعك ده اهو، اهو اهو. بصي، بنبدا نلفها حوالين الصبع بتاعنا كويس اهو، وبروح قاطعين. بص كده شكلها عامل ازاي اهو، شكلها جميل ومظبوط. نروح جايبين الصينيه بتاعتنا ونروح حاطينها. بص كده، شايفه الجمال اهو. نعمل واحده كمان، هنجيب الكنافه ونبدا نظبطها. بص كده صبعك ده اهو، اهو الصبع ده اهو ظاهر كده في الكاميرا اهو. هنروح حاطينه هو الاول، وبعد كده الصبع الكبير نروح ماسكين بيه. ايدي التانية دي انا بظبط بيها. بص كده اهو، اهو ببدا الف حوالين بعض لحد ما يعمل زي اسوره اهو. تمام يا قمر؟ بصي صح. هنجيب الصينيه ونحطه جنب التاني اهو. بص كده اهو. نعمل كمان واحده، هي مش صعبه. هنعمل نجرب ده كده يدوي، وهنعمل كمان صينيه بالفرم. في فرم بتتباع تعملي بيها الاساور دي، وبتتباع ورخيصه مش غاليه، الواحده تقريبا ب 4 جنيه او 5 جنيه ماشي. لو مش عندك سهله خالص ان انت تعمليها بايديك اهو. بص كده اهو، اهو موضوع سهل خالص اهو. اقدر اعمل طن في ثواني اهو. هنروح جايبين الشريط اهو، اهو نلف. الموضوع بصوا بسيط خالص جدا اهو، لحد اخر قطعه معانا هنقدر نعملها اهو. ما بنرميش منها اي حاجه. تمام؟ شايفين كده؟ بصوا انا عملت قد ايه في ثواني، ما كملتش حاجه وما قصيتش من الفيديو اي حاجه. هنكمل الصاج ده كله وهنرجع مع بعض عشان نشوف احنا هنعمل ايه تاني فيه، نديله سمنه ازاي، تسويته عامله ايه، واحده واحده مع بعض. بص كده يا قمر، كنافه اهي، الصاج كله اتعمل، شايفه؟ كله زي بعضه. بص كده من اوله لاخره كله زي بعضه. ده انا لفه بايديا مش بفورمه، يعني ده كله ملفوف على ايدي. طبعا الحاجه دي بتيجي بالممارسه، لما تتعودي عليها هتلاقيها سهله جدا، هو موضوعها اصلا مش صعب. فدلوقتي بص كده، تعالوا بقى نجرب مع بعض. دي كده خليها على جنب شويه، لسه هتاخد سمنه بتاعتها، بس خلونا نجرب مع بعض
الشغل اللي بالفورمه، يعني لو حبينا نعمل بالفورمه هنعملها ازاي؟ بص كده يا ست الكل، شايفه كده؟ بص دي كده اهو، اهو دي الفورمه بتاعت الكنافه، تتباع عند اي حد بتاع لوازم، اللي هم اللي بيبيعوا مستلزمات الحلويات دي، اللي بيبيع الاكياس الكريم شانتيه، اللي بيبيع المضارب والحاجات ديت. هتقولي له بس انا عايزه الاساور بتاعت الكنافه او الفورمه بتاعت الكنافه، يديك حاجه زي كده، وفي منها سلستين. بتجيبي منها طبعا، ما بتجيبيش واحده ولا اتنين للاسف، احنا بنجيب كميه كبيره لان ده شغلنا وده مجالنا. لكن انت لو هتجيبي في البيت اقل حاجه هتجيبي 20 واحده، الواحده تقريبا في حوالي 4 جنيه او 5 جنيه، يعني هتطلعوا بحوالي 100 جنيه، لكن هينفعوكي على طول، بيفضلوا معاكي العمر كله عادي خالص. بنجيب الفرم دي اهو، بتجيبي قطعه كنافه وبتجيبي الفورمه بتاعتك، وبنحط الكنافه اهو، نفرد الكنافه كده، وبنحط الفورمه على اول الكنافه اهو، ركزي معايا، وبنتكه شويه ونبدا نقفل اهو، بنبدا الشريط ده كده نلفه حوالين الفورمه اهو. خلاص كده هنقطع، نجيب الصاج بتاعنا، ولازم يكون القفل كده ايه ليه زاويه، يعني الاخر قطعه محطوطه بزاويه عشان ما تفكش معانا. لكنها نجيب قطعه ثانيه اهو، اهو هنلف سهله خالص. طبعا بالفورمه اسهل بكتير، لكن الطريقه الثانيه والله مش صعبه برضو، سهله خالص برضو. فانت في ايدك الاختيار انك تشتغلي بالفورمه او تشتغلي على ايدك، دي حاجه ترجع لك انت وعلى حسب المتاح. لو اشتغلت على ايدك وفهمتيها هتلاقي انها اسهل بكتير. انا واحد من الناس ما بحبش اشتغل على الفورمه، انا بحب اشتغل على ايديا وبطلع كميه كبيره وفي وقت قصير. لكن متوفر عندك فورمه واسهل لك، خلاص توكلي على الله واشتغلي وطلعي، والموضوع مش صعب باذن الله. هخلص الصاج ده طبعا كله علشان ما اطولش عليكم الفيديو. بصوا بقى على الجمال ده، كده الصاج بتاعنا كله بعد ما عملناه كله بالفرن. ده جميل وده جميل، وده سهل وده سهل، وانا بعتبر والله اللي على الايد اسهل بكتير. تعالوا بقى لاخر خطوه معانا اهو، هنشيل الفرم دي. بص كده يا عسل، بالراحه كده هتروح ماسك، بص كده اهو، هنسند الكنافه بايد وهنسحب الفورمه بالايد الثانيه بالراحه خالص اهو. بص كده، شايف؟ خرجت تاني اهو، بالراحه خالص علشان الرسمه بتاعت الكنافه ما تتغيرش اهو. تاني، سهله خالص مش صعب اهو، اهو شايفين كده الموضوع سهل خالص ازاي اهو. هشيل بقى الفرم دي كلها ونرجع لاخر حاجه معانا، ماشي؟ بص كده يا ست الكل، دي كده اللي انا عملتها على ايدي، ودي كده اللي انا عملتها بالفرم. موضوع سهل خالص، الاثنين بسيط والاثنين سهل خالص. انا بفضل سيبك من الفرم، لانك مش هتروح تشتري فرم علشان تعملي صينيه ولا صينيتين، اعملها على ايدك. الموضوع سهل خالص، امشي على الخطوات واحده واحده. ممكن ما يطلعش معاكي بالشكل ده في البدايه، لكن هتطلع معاكي جميله. الفتحات الضيقه دي بتبقى جميله لو حطينا مكسرات او اي حاجه، يعني لو عندك مكسرات ممكن تحطي، لو ما عندكيش ما فيش مشكله. انا بما ان انا عندي هحط مثلا بندق في الفتحه في دي كده. اما بالنسبه للي هي اللي معموله بالفورمه دي، بيبقى الفتحه بتاعتها هنا واسعه جامد، فدي ممكن اديها نوتيلا، اديها كريم شانتيه، اديها جيليهات. هنعمل مع بعض اشكال ان شاء الله بعد التسويه، هنشطب دول بالبندق وهنرجع مع بعض. ودلوقتي بقى هنحط السمنه بتاعتنا على الكنافه وندخلها الفرن. بص كده، الكنافه دي بتاخد سمنه زياده شويه، يعني اديها سمنه وما تخافيش وهتتصفى معاكي تاني. يعني اي سمنه زياده هي هتطردها خلاص، فبتديها السمنه بتاعتها براحه راحتها، وفي الاخر بنصفيها، يعني بتصفى اكتر من نص تاني اهو زي كده. كده خلاص هي خدت السمنه اللي هي عايزاها، وكده يعني هنصفي منها كتير كمان. دلوقتي خلاص
خلصنا الكنافه بتاعتنا كده، كل حاجه وكل مراحلها خلصت. الكنافه دي ممكن تكون مراحلها انت شايف انها كتير، لكن انت لو بتعمليها مش هتاخد معاك وقت خالص. دلوقتي هندخلها الفرن على درجه حراره 180 لحد ما تحمر معانا، يعني ملهاش وقت معين، ممكن تاخد معاك نص ساعه، ممكن ساعه الا ربع، على حسب ما تاخد معاك. على درجه حراره 180 لحد ما تحمر معاكي. ماشي. لو انت عندك الفرن ما فيهوش درجه حراره، تقدر تحطيها على درجه حراره متوسطه وتلف فيها كل شويه لحد برضو ما تحمر معاكي. هندخلها الفرن ونطلعها ونديها العسل بتاعها ونكمل الفيديو مع بعض. بصوا بقى، دي شكل الكنافه بتاعتنا بعد ما طلعت من النار. شكلها جميل قوي. بصوا، حاجه جميله خالص خالص. ماشي، مستويه كلها لون ذهبي جميل. بصي، دي كده اللي بالبندق. بصوا جميله قوي، شكلها حلو، مستويه خالص. بصي ناشفه ازاي، مستويه كلها من تحت اهي، جميله قوي. تمام. دلوقتي بقى هنسيبها تتهوى شويه علشان نديها الشربات بتاعنا. الشربات بتاعنا شربات كنافه، كوبايتين سكر وكوبايه ميه، ويتغلوا كويس وياخدوا عصره ليمونه. هنديهم عسل مع بعض برضو، نسيبها تتهوى شويه بس ونديهم العسل بتاعهم. ودلوقتي بالراحه بقى هنديها العسل بتاعها اهو. هتمشي عليها كلها. الكنافه بتاعتنا بردت خالص، ساقعه، والشربات بتاعنا فوق الدافي بشويه، مش سخن ومش ساقع برضه. بتديها بزياده، ما تخافيش منها، والزياده هنصفيه تاني عشان تبقى كلها شاربه من فوق ومن تحت. دي اول صينيه هنركنها على جنب 10 دقايق وهنصفيها من الشربات تاني. دلوقتي بص بقى كده، هي شربت خلاص. نجيب البوله اللي فيها الشربات ونميل الصينيه بالطريقه دي. راح تنزل، هنروح عاملين مثلا المعلقه عشان ما تنزلش. بص بتصفي ازاي، هنصفي كل الزياده دي. والصينيه الثانيه هنعمل معاها نفس اللي عملناه مع الصينيه الاولانيه اهو. تميليه وتسيبيه يصفي خالص، ما تخافيش منه. ودلوقتي اخر حاجه فضل عندي هي ازاي هزينهم. انا بالنسبه لي اللي عليها بندق دي مش هزينها، لانها خلاص هي واخده حقها، واخده اللي هي عايزاه كله، ومتزينه كمان ببندق. لكن دي لما تبرد، الساده دي لما تبرد اقدر ازينها بقى بنوتيلا او بجيلي او بكريم شانتيه، واحط عليه مثلا اي مكسرات من على الوش. في ايدي ان انا اعمل حاجات كتير جدا. هوريكم الشكل النهائي بعد ما اخلص. دلوقتي نكون وصلنا لاخر مرحله في الفيديو. شايفين؟ بصوا كده، الكنافه بتاعتنا اهي جميله. بصوا كده، معنا الكنافه اللي بالبندق اهي، ودي الكنافه اللي هي فاضيه. عندك اخر مرحله دي اختياريه خالص. ممكن نحشي الكنافه دي ونزينها، وممكن ما تعمليش كده. يعني انت لو عندك حشوات مثلا، اي حشوات، مثلا انا عندي مثلا لوتس زي ده كده مثلا، انا خدته اقدر احط انا بقى في الاماكن دي كده اهو، املاها. ماشي اهو اهو. عندي حاجه تانية مثلا زي جيلي الفراوله اهو كده اهو. بنحط بالطريقه دي كده. طبعا الحشوات اللي عندك اللي متوفره بتعمليها. نحط كريزه مثلا من على الوش زي كده اهو. هكملهم كلهم وارجع لكم عشان ما اطولش الفيديو. هكملهم وارجع لكم. وبكده نكون وصلنا لنهايه الحلقه بتاعتنا والشكل النهائي بتاعنا. بصوا الجمال، وبصوا مطلع معانا كميه قد ايه. ده كده كله عباره عن نص كيلو كنافه. نص كيلو كنافه مطلع معانا كميه ما شاء الله لا قوه الا بالله. حاجه جميله قوي. الطبق ده هو لوحده لو حضرتك راح تشتريه من اي محل حلويات مش هتشتريه باقل من 400 جنيه. احنا عملناه بنص كيلو كنافه وبمكونات بسيطه موجوده عندنا كلنا. جربي تعمليه. ولو عجبتكم الوصفه ما تنسوش تعملوا اشتراك وتضغطوا زر الاعجاب. اشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله. مع السلامه.